معكم أماني. من يعرف كيف يكون محبوبا بين الناس؟ بابا، يا عيونه، هل تعلم ماذا فعلت اليوم؟ لا والله. على وعد بأن تأتي نثرت الورد في السلة. سنعود بعد قليل. يسعد اوقاتكم يا رب جمهور بالله جد العظيم، ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. افلام الكرتون نحن وصغار كانت بمثابة الحل السحري عند امهاتنا، فكانت تجمعنا وتحطنا مرة واحدة قدام هالتلفزيون، وهيك على الاقل بتكون ضمنت انه ترتاح من غلاظتنا ساعتين لقدام لتعرف تخلص الغداء قبل لا يجي الاب على البيت. ايام زمان لما كنا صغار كان في طبقات كول بيننا على حسب كل واحد والقناة اللي كان عم يتفرج عليها. فمثلا الشريحة الكبيرة كانت البسيطة الفرفوشة اللي هن هلا شباب المستقبل اللي كانوا عم يتابعوا قناة سبيس تون اللي انا فعلا برفع لها القبعة. بعدها بيرتفع معدل الكول عند الاطفال، بصيروا اللي نحن مستوانا منتابع ام بي سي 3. اما اذا كنت مخربة بدرجة الكول والزنقلة فانت اكيد كنت من الناس اللي اهلهم بيشتركوا لهم اشتراك سنوي لقنوات ديزني وكارتون نيتورك. قبل لا نغوص بالحلقة اصدقائي لا تنسوا تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات لانه هذا الشيء بيسعدنا وبيساعدنا لنستمر معكم. قنوات الأطفال ارتينز، سبيس تون، ام بي سي 3، جزيرة للأطفال، نيكلوديان وغيرهم من القنوات كنا فعلا نحن وصغار نقعد قدام شاشاتهم ننبسط ونتعلق ببرامجهم وأغانيهم وحتى دعاياتهم. ركبها وشاهد سيارتك تتحرك بسهولة وانسيابية. فكان جيل التسعينات وحتى بدايات الألفين هن المحظوظين وقت كانوا يقعدوا قدام هاي المحطات وينبسطوا بأحلى البرامج والمسلسلات مثل عهد الأصدقاء، هزيم الرعد، ماوكلي، أبطال الديجيتال، الكابتن ماجد. هاي الرسوم المتحركة والشخصيات اللي حبيناها مثل ما عودناكم ببرنامجنا بنحب دائما نرجع لتاريخ وأصل الفكرة. رح نحكي كيف بلشت هالرسوم وصناعتها بالعالم وكيف وصلت لشاشات العالم العربي. بسنة 1824 كان في طبيب انجليزي اسمه بيتر مارك روجيت اعلن عن نظريته الخاصة يلي بتحكي عن استمرار الرؤية بالعين، واللي بتقول انه العين البشرية عندها القدرة لتحفظ انطباع اي صورة بتنعرض عليها لمدة 10 اجزاء من الثانية. لذلك اذا انعرض عليها من بعدها عدة صور متتالية بشكل لحظي مع اختلاف حركة العنصر اللي بالصورة سواء شخصية او شجرة او ايا كان اللي عم ينعرض، فرح تشوف العين انها حركة متصلة وطبيعية واللي بتبين علينا انه هو فيديو. ومن بعدها علماء أوروبا كملوا تطوير تجارب عملية على نظرية روجيت وطلعوا منها بعدة أجهزة مثل الفيناكسيسكوب وأجهزة تانية كان من أشهرها صندوق العجائب. مع مرور الوقت وتطور صناعات الرسوم المتحركة طلعت أول صناعة لأفلام الكرتون بسنة 1923 للأمريكي والت ديزني. بهي السنة أنتجت ديزني أول أفلامها يلي كان أليس في بلاد العجائب، وبعدها ب5 سنين أنتجت ديزني شخصية الشهيرة ميكي ماوس اللي من خلالها عملت نقلة نوعية بعالم الرسوم المتحركة فتحت المجال للمنافسين ليدخلوا هاي المنافسة الكبيرة. وفعلا بعدها بسنتين بال 1930 دخلت شركة وارنر براذرز على الخط لتنافس والت ديزني اللي كانت كاسحة السوق بشخصية ميكي ماوس. فقررت شركة وارنر براذرز تنافس بشراسة عن طريق سلسلة شخصيات لوني تونز يلي كانوا على الأقل 15 شخصية، واللي من أبرزهم باجر باني، دافي داك، تويتي وسيلفستر وغيرهم من الشخصيات الحلوة. أما بالنسبة لعالمنا العربي فهو بيفتقر لصناعة وإنتاج الرسوم المتحركة، بس كان في إنتاجات حلوة لبعض البرامج مثل افتح يا سمسم، مدينة المعلومات، ودمتم سالمين، بس مع ذلك بيعتبر عددهم قليل ومخجل. بالنسبة للإنتاجات والأعمال اليابانية والأمريكية كانت توصلنا عن طريق قنوات التلفزيون العربية، بحيث كانت تشتري هالأعمال من شركات الدبلجة وتعرض لنا إياها. الدبلجة حكاية تانية، إلى هيك فقرة خاصة بمعلومة على الطاير. المهم من أبرز القنوات اللي كانت تعرض هالرسوم واللي تربينا عليها ارتينز وسبيس تون. قناة ارتينز هي واحدة من قنوات شبكة ART اللي بلشت البث تبعها بسنة 1998. بوقتها
كانت تعتبر ارتينز ثاني القنوات العربية المختصة بعرض الرسوم المتحركة وبرامج الأطفال، بس كانت مشفرة. هلا صراحة كانت تشفر طوال السنة ويفتحوها بالصيفية. ما بعرف شو فكرته من هالتشفير الجزئي، بس أعتقد إدارة القناة كانت خايفة على دراستنا، بديانا ندرس طوال السنة ونتهنى بإجازة الصيفية. المهم القناة عرضت كتير برامج بقت بذاكرتنا، مثل الضاحكون، بوكيمون، لوز وسكر، والمسلسل السوري كان يا مكان بأجزائه الأربعة وغيرهم. استمرت القناة عم تبث لمدة 10 سنوات، لوقت ما بسنة 2008 توقفت رسميا بسبب مشاكل اقتصادية واجهتها شبكة ART. أما بالنسبة لحبيبة الملايين قناة الشباب المستقبل سبيس تون، فبلشت البث تبعها بسنة 2000 ميلادي كفقرة للأطفال، كان مدتها 7 ساعات باليوم ضمن تلفزيون البحرين الحكومي. بعد هالسبع ساعات بيرجع البث الخاص لقناة البحرين، وبعدها بسنتين يعني تقريبا بال 2002 ميلادي قد ما لاقت سبيس تون نجاح وإقبال واسع عند الجمهور، كون القناة المجانية الوحيدة للمشاهد العربي. والله هو كمان صراحة لأنه صار مشاكل بالعقد بين القناتين، فاستقلت سبيس تون بمفتتحة قناة خاصة فيها أخذ العاصمة دمشق المركز الرئيسي لها. المميز بقناة سبيس تون كان فكرة الطابع الفضائي والعشر كواكب، أكشن، زمردة، مغامرات، بونبون وأبجد وغيرهم من الكواكب اللي بتحدد أصناف الرسوم المتحركة حسب المحتوى والعمر اللي بيناسب كل طفل. وبالإضافة كانت بتنتج أناشيد وفقرات قصيرة تحمل الطابع الفكاهي والتثقيفي، واللي كانت بتحافظ وبتحث على المبادئ الأخلاقية والدينية. الرابط العجيب، ما الرابط بين ربطة الشعر وفرشاة الأسنان؟ المحرك الأساسي لقناة سبيس تون هو أكيد مركز الزهرة المختص بدبلجة مسلسلات الأنمي اليابانية والأعمال الأمريكية للغتنا العربية. هلا جدير بالذكر إنه مركز الزهرة تأسس بال 1985 ميلادي، يعني قبل سبيس تون وارتينز وغيرهم. بهديك الأيام لسه ما كانت دارجة فكرة إنه يكون في قنوات تلفزيونية خاصة لعرض برامج الأطفال، فكانت شركة الزهرة تشتري حقوق الرسوم المتحركة اليابانية والأمريكية دبلجة للغتنا وتشتريهم من القنوات الحكومية والخاصة ويعرضوها بالساعات المخصصين لفترات الأطفال. وفعلا بعد نجاح شركة الزهرة 15 سنة من تاريخ تأسيسها، طلعت الفكرة عند مؤسسينا إنه يعملوا قناة خاصة بس لعرض أعمال مركزها، واللي كانوا مؤسسين شركة الزهرة هن نفسهم أسسوا سبيس تون وقرروا يستقلوا عن قناة البحرين بال 2002. كمان جدير بالذكر إنه قناة سبيس تون تعتبر ثالث القنوات اللي فتحت بالعالم العربي ضمن فكرة قنوات الأطفال، واللي قبلها بالترتيب الثاني بتيجي قناة ارتينز اللي افتتحتها شبكة ART بسنة 1998. أما قبلها بسنة فتحت أولى القنوات اللي من عندها بلشت الفكرة، هي قناة ديزني الشرق الأوسط. قناة ديزني كانت ضمن شبكة قنوات أوربت شو تايم، بالتالي هذا معناته إنه القناة مشفرة وبدها اشتراك شهري سنوي لتطلع عند المشاهدين. هذا السبب منع القناة إنه تدخل البيوت العربية وتكبر جمهورها، عكس ما عملت قناة سبيس تون. وهلا أصدقائي مثل ما عودناكم صار وقت فقرة معلومة على طاير. طير وعلي يا حمام. أغلب برامج الأنمي اليابانية اللي كان عم يدبلجها مركز الزهرة كانت من فئتين. الأولى تعتبر الكودومو، وهذا النوع المناسب لفئة الأطفال من عمر 10 سنوات وتحت، مثل بوكيمون، عهد الأصدقاء، وريمي. أما النوع الثاني وهو الشونن اللي يعتبر مناسب للمراهقين بين عمر ال 12 وال 18 سنة، مثل كونان، وان بيس، ناروتو ودراغون بول. هذا النوع كانت شركة الزهرة تشتري منه بكثرة، وبنفس الوقت بيخليها تواجه صعوبات وتحديات بعمليات الدبلجة. على سبيل المثال مسلسل كونان كان بيصور جرائم القتل بكل تفاصيلها، بداية من القتل بالرصاص وبتوصل لشنق أو قطع راس الضحية وغيره من مناظر الدم اللي أبدا ما كانت مناسبة للعرض. ومن أشهر الأمثلة بالمسلسل شخصية المحقق توغوموري اللي كانت شركة الزهرة تفرجينا إياه أنه دائما نعسان وعنده صداع وبيضل بيشرب عصير تفاح بحجة انه كسول، بس هو بالحقيقة مدمن على الكحول وبيضل بيسكر كتير. بالاضافة قد ما اهتم مركز الزهرة انه يحافظ على القيم الاخلاقية والدينية عند اطفال ومراهقين العالم العربي، خلت علاقة كونان اللي هو سينشي يكون خطيبة لاران اللي بالنسخة اليابانية هو صاحبها. طبعا ناهيكم انه مركز الزهرة بكتير اوقات كان يلغي حلقات كتيرة بتحتوي على مقاطع سحر وشعوذة، وحتى ببعض الحلقات قد ما المركز يشوف انه ما خرج دبلج مثل ما انتجتها الشركة اليابانية، فكانوا يعيدوا كتابة الحلقة من اول وجديد، اذا بالجوا ويقطعوا ويلزقوا فيها وهن رامين القصة الحقيقية بالزبالة. نجي لعند سؤال الحلقة. صديقي المشاهد، شو هو أكتر كرتون كان المفضل عندك بصغرك؟ وإذا كنت من متابعين سبيس تون، شو هو أكتر كوكب كنت دائما تنتظره؟ أو إذا في قنوات تانية كنت تتابعها
وبتحب تشاركها معنا. عم ننتظر إجاباتكم بخانة التعليقات أسفل الفيديو، وبالمرة اكتب لنا شو المواضيع اللي بتحبوا نحكي عنها بالحلقات الجاي. لهون أصدقائي المتابعين نكون وصلنا معكم لنهاية الحلقة. لا تنسوا تدعمونا باللايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات لتوصلكم حلقاتنا أول بأول، وتنشروا الحلقات بين أحبابكم. لقائنا بتجدد الحلقة الجاي، مع السلامة.